الله بألف خير. اليوم جيت لكم بواحد العشيوه خفيفه ظريفه. قال لها العشيوه ديال البرد دابا غامشى الصهد، بدا كيدخل البرد بالليل، غبدا كيتحرك البرد، يعني فصل الخريف هذا. اي والله يرحمنا برحمته يا ربي وترفع علينا هذا الوباء. نبداو على بركه الله، نبدا لكم بالمقادير ونبداو بالطريقه ونقول لكم اشنو كاين. يلا، اول حاجه البنات، خديت واحد تقريبا شي 250 غرام تقريبا رابعه ديال النجيمات. ها هما النجيمات. عندي تقريبا واحد بصيله صغيره مشلضه، واحد جوج دروس ديال الثومه، شويه ديال القطعات ديال الدجاج كيبقاو اختياري، بغيتو ديروا قطعه الدجاج، بغيتو ديروا دوك القشيوشات ديال الدجاج، بغيتو ديروا الحيمات، ما بغيتو ديروا حتى شي حاجه، كيف ما بغيتو، راه كتجي غزاله. يعني اللي عندكم كديروا، ما عندكمش بلاش ماشي مشكل. تقريبا شويه ديال الزيت، هو 4 كاس ديال الزيت، ما بين البلديه والروميه، ولكن البلديه غالبه على الروميه، غير شويه ديال الروميه. عندي جوج مطيشات محكوكين صغار. عندي مطيشه ديال الحك، انا ديجا كنقول لها مطيشه الحك، مطيشه ديال الحك انا ديجا مصيبه على هذا الشكل ودايرها في كونجيلاتور. ها هي جوج مربعات صغار، قياس يمكن تقريبا شي قياس شي جوج معالق كبار ديال هاد المطيشه. تقريبا هاد المعلقه كيف العاده اللي كنوريكم، هاد المعلقه. عندي البنات الفول، ها هويا الفول والعدس. انا راني فزقته مزيان باش دغيا يطيب ليا، خليته فازق تقريبا شي نص ساعه الماء هكا، كل ساعه هو فازق، عاد صفيته. ها هو البنات. واللي ما بغاتش دير، اللي ما كتبغيش الفول ماشي مشكل، دير غير عديسه، ما بغيتش المهم العدس والفول تيجي شويه، فهمتي، كيعطي واحد لوغو، في نفس الوقت كيجي زوين مع هاد النجيمات. ايوا، والعطريه ديالنا شويه ديال البزار، ماشي بزاف. تقريبا هذه 4 معالق صغيره، انا عبرت هي بهاد الصغار، هذه ديال البلاستيكيه باش درت بها. تقريبا هنايا 2 معالق من ديال بابريكا تحميره من هاد المعلقات. شويه الملحه، نص معلقه صغيره من هاد البيضه كي قلت لكم، نص معلقه صغيره ديال هذا سكينجبير، فحالها خرقوم بلدي. ايوا صافي، هادو هما المكونات اللي كاينين البنات. ونبداو على بركه الله، نجيبو الكوكوط ديالنا ونديروا المسائل كاملين، وانتم يا معايا. يلا ما تمشيو فين البنات. بعد ما جبت الكوكوط ديالي، ها هي، سمحوا لي انا تنخدم بيد وتنصور بيد. غادي ندير كيف العاده غادي ندير البصيله هي الاولى، ها هي بصيله. غادي نضيف عليها هاد الزويته. البصله راه هي غير صغيره البنات، راه ماشي بصله كبيره. نضيف عليها هاد الزويته، نضيف عليها هاد التوابل تا هما هي، ونضيف هاد التويمه. بعد ما ضفت الثومه حتى هي قرطتها وضفتها. نسيت البنات ما قلت لكمش حتى الاخر، ها هو عاد تفكرت وضفت شويه ديال القزبر مطحون. انا تيعجبني نضيف شويه القزبر في الطياب ديالي، منها صحي ومنها في نفس الوقت راه مزيان المساغنات، مزيان الكرش. هانتوما البنات، هذا الشيء تنخلطو مزيان. صافي تنديرو فوق البوطه حتى كتبدا طيب ليا، تبدا تطلق ليا البصله واحد شويه، وكنضيف عليها، عاد كنضيف مطيشه محكوكه ومطيشه هذه الاخرى، مطيشه الحك. صافي وندوز نضيف قطعه، دابا غنديرها فوق البوطه نخليها شويه كي قلت لكم، عاد نضيف لها المقادير الاخرى، وبقاو معايا. هانتوما البنات، بعد ما ضفت منين درت البصله والمسائل كامله اللي معاها، درتها فوق من البوطه هي تتشحر، ضفت لها واحد شويه ديال الماء. ها هي نزلات البصله شويه. في هذا الوقت انا غادي نضيف مطيشه كي قلت لكم قبيله، احسن مطيشه. غنضيف هاد القطعات ديال الدجاج. هانتوما البنات، ضفت كي قلت لكم مطيشه، ضفت قطعات كيتقطع ليا التليفون ما عرفتش علاش. المهم ضفت قطعات ديال الدجاج حتى هما، غنخلي واحد شويه وغادي نضيف لهم الفول
ما حليت الكوكوط ديالي ولقيت كلشي طاب فيها، ضفت لقيت خاصني نضيف الماء، ضفت الماء طيب ماشي بارد، ضفتو طيب الماء، وضفت معاه مطيشه ديال الحك اللي وريتكم قبل مطيشه، وعاد ضفت النجيمات ديالي ها همايا، ودابا غبداو تيطيبوا ها همايا كيطيبوا، حسيت بهم قربوا يطيبوا، عاد ضفت لهم شويه القزبر ومعدنوس. ها هما البنات دابا تيطيبوا، ونتلاقاو ان شاء الله في التقديم العشيوه ديالنا خفيفه ظريفه. نتوما البنات بعد ما كملت العشيوه ديالي ها هي طابت ووجدات، ها هي النجيمات جاو على هذا الشكل مع دوك الطريفات ديال اللحم المقطعين صغار. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم البنات، وجربوها راها خفيفه سهله ظريفه وخفيفه، ما فيهاش زعما ما فيهاش مكونات بزاف، تقدروا توجدوها دغيا. يلا البنات وجات بنينه بسلامتكم. يلا البنات كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب مره اخرى. يلا دابا غنقول لكم السلام عليكم، ونقول لكم ما تنساوش تدخلوا لاشين عندي اللي باقي ما دخلتش، تابونا مرحبا والف مرحبا، واحد جيم بارطاج ولي كومونتير. يلا البنات واحد السلام عليكم.